السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمحوا لنا على هاد الانترنت تقطعت بوحدها. دابا كنحاول نكمل. كنا كنهضروا ان بنا حنا المغاربه قادين اورغانيزيو. كنا كنهضروا على فلورو كربون. في الفلورو كربون في لونسي في لي كونكور نورمالمون ملي كيكون الحوت ميفيون ديريكتومون ملي كيشد السبيب الحوته كيشد السبيب ديريكتومون كتعطينا لانترفونسيون ديالها ديريكتومون في القصبه. دونك il est très sensible les touches ديال لو بواسون ميفيون. هادي دان سول كوتي. اون اوتر كيستيون اللي جاتني قال لك بان واحد قاعد يهضر لي على الحوت واش ما كيشوفش هذيك ملي كنكونوا نصيدوا بالبيلوطا ولا هذيك يقول لك واش كتخيل على الحوت. الحوت ماشي ما كيشوفش. الحوت من القريب كيشوف اكزاكتومون واحد لونغل عنده ديال 90 دوغري سور 50 سنتيمتر. فهاديك 50 سنتيمتر كيبدا كيشوف فيزيون بينوكولير. بحال دابا مثلا ملي الله عطانا جوج ودنين اللي كنسمعوا بهم، لا سدينا ودن وخلينا وحده وجا الصوت ما نعرفوش منين جاي. دونك باش تكون ستيريو بالودنين بجوج باش اون بو ديستانغي لو سونس واش جاي ادروات ولا جاي اغوش. سي اكزاكتومون عند البواسون. لو بواسون ا 50 سنتيمتر عنده ان اونغل دو 30 دوغري هو اللي كيشوف فيه وكيديستانغي الحوته واش كتطلق ليه ولا ما كتطلقليش باش كياكلها. ولكن كيشوف كيتخيل كيشوف فلو ضبابي، عنده نظر ضبابي سور اون لونغور ديال 15 متر. سيتادير راه ملي كتكون كتصيد راه كتخيل عليها. باش كيقول لك كتخيل كتقدر تهرب الحوت. هادي دان كوتي. اون اوتر كيستيون ديال لي ماري. بغيت نشرح لي ماري خصها اون لوسون بوحدها. حيت لي ماري بون لي ماري غير اون جينيرال حنا كنديو على لو موا ديجير الشهر الهجري. كاينين 4 ماري في الشهر 4. كاينه الماري من 10 حتى 20 كتكون جينيرالمون هذيك هي لا كروند ماري دونك فيها 10 ايام. وفي 15 يوم في الشهر العربي هي فاش كتكون لا بلان لون. في لا بلان لون كتكون في لو 15 في الشهر العربي. هذاك لو 15 و لو 16 لو 15 الماكسي لو 15 لو 16 لو ماكسيموم وكتبدا كتهود. كاينه من 10 حتى 20 اي بي كاين كتدخل الماريه الصغيره من 20 حتى 25. هذه الماريه الصغيره. اي بي كتدخل الماريه الكبيره ديال الشهر من 25 حتى 5 في الشهر الثاني. الماكسيموم ديالها في 30 ملي ما كتكونش القمره. داك كاين وحده غير هما كاين دو كروند ماري و دو بيتيت ماري. الا جمعتي وحده من 10 حتى 20 10 ايام والاخرى من 25 من 20 حتى 25 5 ايام و10 ايام و10 ايام 20 يوم و5 ايام و5 ايام جوج فيهم 5 ايام وجوج فيهم 10 ايام هي 20 يوم بلس 10 هي 30 يوم. هو الشهر العربي مقاد. دونك هادو هما اللي كيديروا ابا لي ماري في النهار راه كيطلعوا اون 4 فوا. عندك 6 فوا 4 كيطلع وكيهود كروند ماري مونطونت بوندون 6 اور ماري ديسوندونت بوندون 6 اور. ملي كتضربها في راك تاك 24 يوم. هذا غير ريزومي. نرجعوا للموضوع الاخوان اليوم ديال لا فيزيون دو بواسون. حنا قبل ما نهضروا لا فيزيون دي كولور ديال الحوت. باش نهضروا على لا فيزيون دي كولور غير اون ايدي ديال لي كولور. دابا بهاد النوبات ملي كتكون في الصيف عمرنا ما كنشوفوا هذاك القوس ديال القزح اللي مصوب دي ديفيرونت كولور. حتى اللون الابيض سي ان ميلونج ديال ديفيرونت كولور. لو روج لو بلو لو فيولي لو فير اي لورانج اي توت لي كولور. ملي كيبان لنا قوس قزح امتى كيبان لنا؟ الوقت تكون طايحه الشتا. علاش؟ حيت ملي كتكون طايحه الشتا كطيح الشتا كيبقاو دي كوتلات نقاطي ديال الماء في السماء. كتجي لا لوميير كترافيرسي هذوك النقيطه ديال الماء اكزاكتومون بحال الموشور لو بريزم. ملي كيدخلوا لا لوميير في هذوك لي كوتليت دو اي لي ديفراكتي اون ديفيرونت كولور. علاش حد دخلها في الماء؟ علاش انا هضرت لكم على قوس قزح؟ لحقاش اكزاكتومون الشمس اللي كتدخل في الماء البحر كيوقع عليها لا ميم شوز. هذاك قوس قزح هذاك سبيكتر عنده واحد الطيف ضوئي هو سبيكتر لومينو وعنده دي لونغور دوند طول موجي ديفيرون طول موجي. ملي كندخلو اكزاكتومون هو عندي هنا كنشوفو ملي الماء كيدخل الضوء
كيدخل في البحر ديريكتومون كنشوفوا اللون الاول اللي كيغبر من بعد 5 متر. اللون الاول اللي كيغبر من بعد 5 متر، قرب لكم هادي، كنشوفوا اللون الاول اللي كيغبر هو الاحمر، هو لا كولور روج. من بعد 15 متر كيغبر لورونجي ليموني. ملي كنوصلوا ديريكتومون ل 30 متر كيغبر لو جون، ومن بعد 60 متر كيغبر لو فير اي بي لو بلو. علاش دابا البحر كيبان لينا بانه زرق في الفون، توجور زرق في الفون. غير ملي تشوفوا زرق في الفون عارفه كاينه بوكو دو بروفوندور. بارفوا كيكون داك البلونكتون فير كيعطي لا كولور فيرت، مي جينيرالمون في الفون توجور لي بلو. علاش؟ هاد الالوان ديال البحر كتمتص، كيمتصها الماء، كيغبر كيما قلنا الاحمر، لورانج، لو جون، لو فير و لو بلو. دونك الناس اللي صوبوا لي لور لعبوا على هاد لي كولور. حيت البواسون مثلا انت كتصيد على 5 متر، ما تهوتش فوق 5 متر. 5 متر كتلقى لي لور اغلبيه اللي لاحظتوها، والانواع ديال لي لور، ها جاك بايت، ها سلايدر، ها ستيك بايت، ها البوبر، ها الجيك، كلهم كتلقى فيهم ديفيرونت كولور. لي كولور كتلقى فيهم كلهم مخلطين، فيهم لورانج، فيهم الروج، فيهم البلو، ما فيهمش ليجيرمون البلو، الكري. دونك توت لي كولور اللي كاينين هنا، سيتادير دي لور دو سيرفاس تقدر تصيد بنابورت كيل لور دو سيرفاس هنايا ما بين 0 حتى 5 متر. كاع لي لور كيشدوا نورمالمون. علاش لي لور كيشدوا؟ باسكو لو بواسون كيشوف عنده، نوريكم ديال لي زو دو بواسون، ها هو هادي. غير كان قال لي واحد علاش الحوت كيشوف، ما كيشوف فلو، وحنا كنشوفو مزيان. دونك سي با عارض. انا نعطيك اكسبليكاسيون علاش كيشوف من القريب وما كيشوفش من البعيد. دابا اللي شتي لوي دو بواسون، ها هو حطينا واحد لوبجي هنايا، مثلا ان لور ولا كوك سوسوا، كنجيو هنا كنلقاو الكريستالان. دابا الحوت علاش كتشوف فلو من البعيد؟ حيت ما عندهاش هاد الكريستالان، هاد العدسه عندها الي سيركولير، وحنا عندنا ها هو عندنا اوفال. هادي الفرق بيناتنا. دونك ملي كنحطوا ليه لور هنايا، ها هو هاد ليماج فين كتصور ليه، هادي هي الشبكه. اللور هي الشبكه، هاد الشبكه هي اللي كتعطي السينيال اللي فيها الخلايا ديال لي كون ولي باتوني هنايا. دونك ملي نورمالمون باش يشوف نت هما هنايا، بحال دابا كيشوف من القريب، ها هو هنا، ها لوبجي الحوت هي هادي، ها العدسه، ها الشبكه. ليماج كتحط ليه في الشبكه، هنا كيشوف نت من البعيد، ولكن من القريب الله داير ليه هاد الكريستالان، ها هو على شكل دائره، ولكن ليماج كتفورما ماشي في الشبكه. ها هي التصويره كتفورما ليه ما بين الشبكه وما بين الكريستالان. هادشي اللي كيخليه الفلو. حنا عندنا هذا اوفال، ملي كتفورما لينا هنايا كنسدو كنديفورميو الكريستالان باش كنردو هاد ليماج، كنوصلوها هنا للشبكه، ولا حتى من الشبكه باش كتعطي للسيرفو باش كيقرا لنا ليماج. دونك هذه هي لا ديفيرونس ما بيننا وبين الحوته الله عطاها العدسه ديالها ان كريستالان سفيريك، حنا عندنا اوفال. هادشي علاش الحوته كتشوف له من بعيد وكتشوف نت من القريب. دونك نرجعوا لي لور، غير نعرفوا بان المشكل ديال لي لور وباش تصيد لي لور كل واحد عنده لا تكنيك ديالو وكلشي، مي سي تري ديفيسيل باش واحد يقول لك انا هاد اللور كيضرب عليه. دايور ملي كتمشي تشري من عند مول لارتيكل دو بيش كيقول لك، كتسولو لا هذا كيقول لك لا كيضرب على الكري ولا كيضرب على البلو ولا كيضرب على لو جون. هو المشكل هو تري كومبليكي. انا كنعاود نفصلو، ميم لي شيرشور مازال لقاو اون ريغل اكزاكت باش يقول لك دير هادي راك كتصيد. علاش؟ حيت او نيفو هنا الحوت سبحان الله العظيم هما اش كيقول لك، هذا الي فري، هادوك الالوان كيديسباريس. علاش؟ دابور هنا في هاد الشبكه فيها جوج الخلايا، كاين الكون
وكاين لي باطوني. هادوك لي كون كيشوفوا لي كولور راهم كيشوفوا لنا بحالنا بحالهم. ولي باطوني الخلايا الثانيه كيشوفوا لا ليمينوزيتي ولا فلوغيسونس. علاش كتلقى لي لور كيديروا بارفا فلوغيسون ولا فوسفوريسون؟ انا نشرح لكم غير ما بين فلوغيسون والفوسفوريسون. فلوغيسون سي اون كولور اللي كتعطي غابيدمون ولا كنضرب فيها الضوء وكتغبر. الفوسفوريسون كتبقى كتلقف شويه بحال لي فوسفوريسون هما دوك لي بي ولا لي بيرل اللي بداو كيتباعوا دابا شفناهم على مود. كتضربهم بالبيل سيلف كاستين وكديرهم فوق السناره وكتلونسي بهم. هذوك فوسفوريسون علاش كيبقاو قابطين لا كولور كيبقاو كيطلقوا فيها بشويه شويه حتى كتغبر لا كولور الضوء ديالها. الفلوريسون كيعطي الضوء ديك الساعه وكيغبر. الحوت اون جينيرال اللي كيفي اون سيرفاس كيشوف لي كولور كاملين. دونك ما كاينش شي ريغل، تقدر تصيد بنابورت كيل لور نابورت كيل كولور ما بين 0 حتى 5 متر كل ما يقدر كيشد. كتبقى فاش في الحرفه تقلب على فين كاين الدرعي. نورمالمون كيكون ملي يكون البحر مخرشش شويه، علاش؟ حد الدرعي الي مسكلي وكيجري بزاف دونك الى بزوان دوكسيجين. ملي كيكونوا المواج هذيك لي كيوم الكشكوشه كيكون فيها دي بول داير. هذوك لي بول داير هو اللي كيشمهم، هما اللي كيتنفس منهم الدرعي. هو كيتنفس اكثر من الحوت الاخرين. دونك في هذاك لو مومون خاصك تعرف فين ملي يكون البحر مخرشش كيكون داير الدرعي. بار مير بلات ما كاينش المواج جينيرالمون راه كيكون الصيده بالليل والدرعي ما كيدورش. خصو يكون مخرج ويعرف السطوحه ديالو يعرف فين كيصيد. بار كونتر لي لور راه كاين دي لور دو سيرفاس راه ما كاين هاد الشكل. تقدر دير نابورت كيل كلو كيضرب عليها. مي هاد الطابلو اللي وريتكم ديال اللون كيتمتص الاحمر بلوس لورانج ها هو بلوس لو جون. هذا ملي كتكون الماء كلير كريستالين. ولكن اغلبيه الوقت بحال الناس اللي كيصيدوا في الواد وداك الشيء راه كتكون كلير سا ديباس با 1 متر 2 متر وفي البحر ديما مخلوط. ولهذا الله سبحانه وتعالى عطى لهذاك الحوت. حنا عندنا هذوك الخلايا لي كون لي كي سون ريسبونسابل على باش كيشوفوا لي كولور عطاهم لنا اكثر من لي باطوني. الحوت الكونترير عندهم لي باطوني اكثر من لي كون. علاش؟ حيت الحوت كيعيش توجور في البحر في الماء، والماء ديال البحر جينيرالمون ديما كيكون مخلوط. ما نهضروش على الواد نقول بيغ على الواد. دونك ملي كيكون مخلوط دار لهم لي باطوني باش كيديستانغيو لا فلوغيسونس لا ليمينوزيتي وكيديستانغيو وكيفرقوا ما بين لا ليمينوزيتي وما بين لا فورم. حيت جينيرالمون هذوك لي باطوني هما اللي كينفعوهم. ملي كتحت الظلام شويه كيبقاو كيشوفوا، ولكن اسمهم لا ما كيبقاوش كيشوفوا لي كولور. كيشوفوا لا فورم ديال لو لور وكيشوفوا هذيك لا فلوغيسونس. دونك لا فلوغيسونس كتعاون سون تري سونسيبل. دونك عندهم بزاف د الباطوني حيت الاغلبيه كيعيشوا في البروفوندور. كاين اللي كيعيش في 5 متر، كاين اللي في 2 متر، كاين اللي في 20 متر. دونك الله وهبهم هذوك لي كون كثر لي باطوني الخلايا لي باطوني كثر مننا حنا حيت هما كيعيشوا في لو تروبل. دونك تروبل ما يقدرش ليه. كيما قلت لكم ديما راه شفنا الحوت لو سونس باش كيشوف راه ماشي كيشوفش غير بعينه. راه كاين لا لي لاتيرال، كاين الشمان، كاين الدقان، وهذا الشيء كامل كيدخل في لا فيزيون دو بواسون. دونك يا با دو ريغل. الناس اللي صيدوا بزاف بلولور، حنا في الاول ديال اللولور باش نعاود لكم شويه كان الناس كيصيدوا بلا كويير. بدات بلا كويير. لا كويير حيت جايه من لا كويير. كنتي كتشد بيتيت كويير كتحيد لها منين كتهز كتقب كتلصق لها جفيزكات وهي عندها كولور ارجونتي في الطون ديغري. هذيك كانوا كيصيدوا بها الناس. وعلاش ما ديفلوب دابا ولينا كنسميو سبينين؟ علاش ما ديفلوباش عندنا بزاف لو سبينين وهادشي ديال كنا كنسميوه جران ولا تكرار سا ديبون على لا ريجون كل واحد كيسميه. والناس كانوا قاعدين حاجه به. ما ديفلوباش علاش؟ حيت دون لو طون راه غير بغيتي تاخذ رابا نهار بانت كانت كدير 300 درهم. راه تلوح وحده وتشد لك في الصخر مشات لك 300 درهم. والله يكون في العون. هادشي علاش حنا ما زعمناش بزاف على ما صيدناش بزاف بلولور. الا مشينا مع نصارى في لي كونكور غادي يطحنونا في هذا الدومين باسكو عندهم بوفوار داشا ايزون اوتيليزي بليزيور لور. كوم اللي كيمشيو كيصيدوا راه كدي معاه 10 لور ديفيرون. هذا عنده البافيت طويله، بافيت رقيقه باش يدير اون سيرفاس طويله باش يهود لي لتحت. هذا عنده بوبر كيدير الصداع بوغ توشي لا لي لاتيرال. وزيد وزيد وزيد. غير هما فو فيغ اتونسيون
هما كيديروا لنا لي لور حنايا دوك لي فورنيسور اللي كيصوبوا لي لور. Il y a beaucoup de marques باش يبيعوا، راه كاينه بليس دو 10 000 لور ديفيرون، اين واحده تاخذ فيهم. هما خصهم يخدموا وخصهم يكونتينيو ا فوندر. دونك كيبدلوا في لي لور غير باش نعرفوا بانهم راه خدمتهم، خصهم يبيعوا ويدخلوا الفلوس ويخرجوا عاوتاني واحد من جديد. مي دو بوان دو فيو ريشيرش سيانتيفيك راه قلت لك بوغ ان ديبيتون ولا واحد قديم نيمبورت كيل لور اللي كتصيد ا 5 متر ميم ا 10 متر حيد غير لفتي 5 متر حيد الحمر تيتيليزي لي زوتر كولور كاملين. داير هما راه ما عارفينها، ملي كتشري ان لور راه كتلقى فيه بزاف الالوان الاول والثاني والثالث داكشي، ولكن اللي مهم في هادشي بيسكو هو عنده او دولا دو 5 10 متر لي كولور يكومونس ا ديسباريتر مع لو تروبل ما كيبقاوش كيبانوا لا ميم كولور ديال لو لور. دونك الحوت كيتيليزي الخلايا لي باتوني ديالو باش كيشوف لي فالور لا فورم و لا فلووريسونس. دونك فو بازي بزاف على لا فورم فلووريسونس كو لي كولور، سي تو اللي كتصيد اون بروفوندور. و سورتو في او تروبل بزاف سي لو كونتراست، حيت هو كيشوف اكزاكتومون الكونتراست. بحال دابا ان نوار الا كانت لو كلير راه لور فيها الكولور نوار راه تخبط، حيت كتشوف لا ديفيرونس ولا الكونتراست، ولا البيض سور ان فون نوار. هذاك هو الكونتراست اللي كنسميوه حنا الكونتراست ما بين لور كتبري وبين لا ديفيرونس ما بين الكحل وما بين البيض. دايور كنهضروا علاش جينيرالمون كتلقى باش ما كيخلعوش الحوت والبيض ما كيخافش منه الحوت، كتلقى لي باطو والاغلبيه كيكونوا مصبوغين بالبيض من التحت. هما غير كياخذوا من لا ناتور. الا شفتوا لي مويت ولا شفتوا لي ستاني كياكلوا الحوت كتلقى جالس فوق الماء كيتساين وكيهبط، ملي كيكون شي فرق ديال الحوت وداكشي كيهبط عليه. الا شفتي لي زوازو كاملين راه كتلقى تحت لو فونتر ديالهم كله بيض، حيت البيض ما كيخلعش. اون تاش نوار صافي بور او بواسون. هادشي ملي كتخيل عليه الحوت كيهرب، ملي كتخيل على الحوت راه كتبان لي اون تاش نوار. اون تاش نوار سي ان دونجي ولا نوت اوازو اللي يقدر ياكلو. هذاك الوازو اللي كرسو بلون هادشي دابا جينيرالمون الناس اللي كيمشيو يصيدوا بالباطوات كيمشيو للبحر ولا كيبقاو كيديروا لا ترين ولا كيصيدوا سوغ بلاص دو جيغين ولا كيديروا هذا، راه كتلقى لو فون لو دو ديال الباطو كله مصبوغ بالبيض. دونك غير بور ريزومي بان لي لور بيشولور راه كاين الماركتين بزاف كيخرجوا لي لور بور سو فيغ دو لارجون، سي نورمال. غير هما لا باز ديال لي لور سورتو بازي سوغ لا فورم كو لي كولور. لا فورم قلت لكم علاش، على قبل الحوت عنده لي باتوني بور ديستانغي ملي كيكون ظلام وملي كيكون لو تروبل il distingue mieux, il distingue plus les couleurs à ce moment-là. ولكن كيديستانغي لا فورم وكيديستانغي لا فلووريسونس مهمه. كي تصيد اون سيرفاس tu mets n'importe quelle heure n'importe quelle couleur. هما راه زادوا ليه هذوك لي بي اللي كيعطيو الصداع، هذيك غير بور اكسيتي اللي كنا هضرنا ديك المره ديال لا لين لاتيرال، حيت هذوك لي بي كيعطيو هذوك لي زوند باش كيمشيو لين لاتيرال il distingue كيقول لك فوالا يا ان با كيلكو بار. وكيف اللي كيفي موردغ لو بواسون اكتاريا ديك لا فورم وهذا وهو لا فويت. علاش ملي كتكون كتجر بالتالي ما كتحبس وتعاود ديماري. اي جينيرالمون في الديماراج فاش كيضرب عليك الدراري حنا كيقول لك شوف لا جاي سمحوا لي على الكلمه، لا جاي شي كلب قدامك باغي يعضك كيقول لك ما تعلقش، حتى لا علقتي كيتبعك. فينومين دو فيت tu as peur كيتبعك. دونك لو بواسون سي لا ميم شوز، ملي كيشوف هذيك لور وقفات عينو ديمار فينومين دو فيت سي لا فين كيعضها. دونك هادشي اللي بغيت بوغ ريزومي. دونك غير باش نقول لكم لو فون د البحر ديريكتومون لو بلو هو اللي كيبان لنا في الفون. بحال دابا ملي تكونوا كتصيدوا نيت بالسيرف كاستين وتيساي دو ليغ لا مير كيبان لك باغفوا شي قنت اللي فيه البلو تما زرق ولكن الاخر خضر ليه. علاش؟ هذاك الزرق عرف بان راه كاين بروفوندور تما، الخضر راه كاين الرمله في بلاصتو وما كاينش لي موان بروفون على داك الزرق. دونك الا بغيتي تضرب على الحوت عرف بروفوندور راه تما فين تلوح. هذه في لا ليكتور ديال لا مير ملي كتشوف البحر هنا الزرق وهنا هذا سي اكوز ديال لو بلو اللي ما كيتمسح هو اللي كيبقى. وجينيرالمون الناس ملي كيهبطوا شفتوا دوك الناس اللي كيهبطوا كيديروا لابني ولا لابي سومارين اللي كيهبطوا لتحت كيبان لهم كلشي نورمالمون في هاد لا كولور ديال لو بلو. هنا هاد لا كولور هادي كلشي بلو، ميم لي كورو الكوراي وداك الشيء اللي احمر
كيبان لهم بلو فيغ، هذه هي لا كولور كتكون في الفون. ملي كيبان الاحمر هي ملي كيضوي عليه بالبيل كيبان لك كي لوي رون لا كولور ديالو انيسيال. دونك فوالا هادشي اللي لا نسيت شي حاجه نقولها لكم. دونك فوالا كاين دوطخ كيستيون ولا كاين شي حاجه اللي نقدروا نهضروا عليها راه بوفي ميكريغ مرحبا. جيسبر كو ليميسيون اللي فوز انتريسي. شويه كنتقطع الفيديو عاود رجع، ça m'a perturbé un peu. Merci beaucoup et à la prochaine.